الله أعظم قدركم شهدانا تشفع لنا شهدانا تشفع لنا شهدانا تشفع لنا شهدانا تشفع لنا يا مكرمين بجنة بيض الوجوه وجوهكم جنة عدن زخرفت بيد النبي شرابكم عين النعيم تهيأت خضر الثياب ثيابكم بدم الشهادة زينت الله الله والسعد في استشهادكم الله الله من مثلكم في أيديكم والعز في غزاتكم الله الله أهل الكرام أحبتي الله أعظم قدركم شهدانا تشفع لنا شهدانا تشفع لنا شهدانا تشفع لنا شهدانا تشفع لنا يا باسم عيسى نلتها بجوار الهادي جواركم ويا أبا عماد مرحبا في الخالدين مسيركم يا جمعة طحنا أبشروا عبق الشهادة عطركم وكذا جمال قد مضى يا سعدكم بجمالكم من مثلكم في أيديكم والعز في غزاتكم أهل الكرام أحبتي الله أعظم قدركم منوا علينا علينا منوا علينا علينا منوا علينا علينا منوا علينا علينا منوا علينا بنظرات الله الله تحيي الفؤاد بحبكم الله الله يا أهل ود إنني الله الله في مصركم بجواركم الستين الموجودين تكبيس تكبيس يا شباب فلسطين حرة حياكم يلا يا شباب تكبيس نصرا قريبا بإذن الله إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله نصل لغزة شباب فلسطين يعني أقل القليل إن كنت كبسوا لها لغزة أنا بستغرب من الناس اللي يعني اللي قاعدة تلاقيها بتكبسش يا أخي افدي غزة بروحك حياهم الله امينه امينه يكبر. والله يا امينه على الراس ورق التين انشد روزالين روزالين حياك الله روزالين الله يكرمك يا روزالين غزه والله هذه ايام فضيله.